السلام عليكم الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير. أه قبل ما نبداو كنقول لكم ديروا ابوني لاشين ديالنا. ان شاء الله راه غادي نكملوا كاع لي كور ديال اس 1 اس 2، وان شاء الله العام الجاي نبداو في اس 3 اس 4. القناه ديالنا ان شاء الله غادي نحاول انني نشرح لكم كل كور بالديتاي الممل. يعني غادي نحاول نوصل لكم الفكرة بأبسط ما يمكن وباللي قدرت عليه. وخليونا الإخوان لايك او لا كومونتير الا ما فهمتو شي حاجة. ما عجبكش الفيديو خلي ديزلايك، ما كاين حتى شي مشكل. وعلى بركة الله نبداو في لابارتي ديال لي فاكتور كونترولون لالتيراسيون شيميك. كنت طولت عليكم في الفيديو اللي قبل، دونك غادي نبداو ان شاء الله في هذا الفيديو هذا باش باش ما نطولش عليكم، باش انني ما نطولش عليكم في الفيديو اللي قبل. غنكملوا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. دونك غنبداو في لي فاكتور كونترولون l'altération chimique. Trois principaux facteurs influencent l'altération chimique à la surface de la Terre. La lithols influence l'altération chimique à la surface de la Terre. يعني ثلاثة ديال الحوايج اللي كيقدروا انهم ياثروا لنا على انفلونس لالتيراسيون شيميك، اللي كيقدروا ياثروا لنا على لالتيراسيون شيميك. ثلاثة الحوايج اللي كيتاثروا بالالتيراسيون شيميك شنو هما على سيرفاس دو لا تير؟ لا ليثولوجي، لو كليما اي لاسيديتي دو ميليو. وحنا نشوفوهم باغ ديتاي. دوطخ فاكتور بوف ساجوتي à savoir la présence ou l'absence d'un sol ou et le temps d'exposition au processus d'altération. غنشوفو هادشي هنايا ان شاء الله. دونك كاينين دي فاكتور اللي هما العوامل ليثولوجيك اللي هي ديال لا ناتور ديال لا روش، يعني لا ناتور دو روش. كاينين دي فاكتور ليثولوجيك، كاينين دي فاكتور كليماتيك، و صاي كاينه لاسيديتي دو ميليو. يعني لي فاكتور كي كونترولون لالتيراسيون شيميك كاينين ثلاثه: فاكتور ليثولوجيك، فاكتور كليماتيك، اي لاسيديتي دو ميليو. هاد ثلاثه د الحوايج كيقدروا انهم يتاثروا كيميائيا على حساب لا دومينونس ديال ديك الحاجه. يعني احنا غادي نشرحوا بار ديتاي باش تفهموني شنو كنقصد لكم. لي فاكتور ليثولوجيك. لا بوروسيتي دو لا روش. La porosité de la roche est un facteur qui commande la présence de l'eau dans la roche nécessaire pour toute altération chimique. هنايا لا بوروسيتي دو لا روش شنو كيقصدونا بها؟ بانه عندنا مثلا واحد الحجره هنايا، هذيك الحجره متقبه فيها تقابي، مثلا فيها تقيبات هكا، ودوك التقيبات مع الهوميديتي كيدخل فيهم الماء، يعني كيوليو دوك التقيبات وفيهم الماء هنايا. هذاك الماء اللي هنايا يعني غيساعدنا باش ان ديك الحجره كيميائيا تبدا تتحول، حيت الماء قلنا بان الهوميديتي ولا تمبيراتور ولا سيديتي كيعاونوا بزاف باش ان الحجره توقع لها لالتيراسيون شيميك، يعني باش انها تحول كيميائيا. يعني الماء كيساعد بزاف، يعني كل ما كانت الحجره متقبه وكتحمل الماء بزاف كل ما كانت القابليه ديالها انها تحول كيميائيا. من جهه اخرى حجره الا ما كانتش متقبه ما غيكونش فيها الماء، يعني ما غاداش تحول لينا كيما غادي تحول هذه. يعني هذه غتحول بواحد السرعه اللي هي كبيره، وهذه غادي تتحول لينا بواحد السرعه اللي هي صغيره بزاف وتقدر دينا اعوام واعوام. هادو هما لي فاكتور ليثولوجيك. يعني لا ناتور دو لا روش هي لا بوروزيتي دو لا روش، هما التقيبات ديال اللي كاينين في لا روش. يعني كل ما كانوا تقابي بزاف وكان فيها الماء بزاف يعني كل ما الحجره كتحول لينا بالزربه. لا كومبوزيسيون مينيرالوجيك. يعني لا كومبوزيسيون مينيرالوجيك يعني يعني المعادن اللي كاينين في ديك الحجره، مناش كتكون ديك الحجره المعادن اللي فيها. certains minéraux se décomposent plus facilement que d'autres, certains sont solubles d'autres non. هذيك الحجره اللي عندنا كاينين حجرات اللي فيهم دي مينيرو، يعني فيهم معادن اللي كيقدروا يتحولوا بالزربه وكيقدروا يتفككوا بالزربه،
وكاينين حجرات اللي فيهم معادن صعيب باش انهم يتحولوا وصعيب باش انهم يتفككوا، والمثال ديال هادشي الكوارتز. الكوارتز صعيب انه يتفكك وصعيب انه يتحلل، حيت هو واحد لاغوش اللي هي تري دور. هو واحد المينيرال اللي هو تري ماشي غوش وانما مينيرال، هو سي ان مينيرال اللي هو تري دور. انا عطيتكم هنايا غير كفكره، وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوها. هنايا لا ريزيستانس d'un minéral à l'altération dépend en grande partie de sa nature, en particulier de l'énergie des liaisons qui varie en fonction des ions. هنايا لا ريزيستانس يعني لا ريزيستانس هي انه كي غنقولها لكم، هي انه عنده واحد القوة باش انه كيقاوم لالتيراسيون شيميك. عنده واحد هذاك المينيرال كيكون قوي كيقاوم لالتيراسيون شيميك، كيقاوم داك التحول الكيميائي. وهذا الشيء على حساب لينيرجي دي ليزون. يعني لينيرجي دي ليزون شنو هي لينيرجي دي؟ يعني لينيرجي، يعني ديك الطاقه اللي شادين بها الالكترونات بيناتهم، واللي شادين ماشي اللي شادين بها الالكترونات، مي اللي شادين بها الذرات بيناتهم. يعني كتكون واحد الطاقه كبيره، يعني صعيب باش انهم يتالتيراو، خصهم سنوات وسنوات وسنوات عاد كتقدر تالتيرا ديك البلاصه. دونك هذا الشيء على حساب اون فونكسيون دي لو كا بلوس est faiblement lié à l'oxygène. يعني faible يعني ما كيلصقش يعني faiblement lié à l'oxygène، يعني ما كيلصقش مع الاكسجين بالزربه. faiblement lié à l'oxygène. هنايا لو اف او اي لو ام جي لو سون موين، يعني كيقدروا انهم موين يعني كيقدروا يلصقوا، ولكن ماشي بالدوغري ديال هذا وماشي بالدوغري ديال هذا، يعني موين. لو اس اي 4 بلس établit au contraire des liaisons très fortes، يعني كيدير des liaisons très fortes مع l'oxygène. Dépend de grande partie de sa nature, en particulier de l'énergie de liaison qui varie en fonction des ions. يعني كل ما كانت les liaisons très fortes كل ما كانوا صعيب باش انها تالتيرا، وكل ما كانوا فابل صعيب كيكونوا ساهلين باش انهم يتالتيراو. La solubilité des ions influence le lissivage des ions dans le sol. Elle dépend particulièrement de leur potentiel ionique. Le rapport Z يعني la solubilité يعني الامتزاج ديال الايونات، الامتزاج ديال دوك الايونات. مثلا واحد الحجره عندها فيها واحد المعادن، هذوك المعادن باش انهم يمتزجوا لنا مع داك الشتا ديال داك مع الماء ديال داك الشتا، هذاك الشيء كيكون على حساب لو رابور زد ار. يعني لو رابور زد ار يعني على حساب لو بوتونسيال ايونيك. يعني كل ما كان لو بوتونسيال ايونيك كبير كل ما كان صعيب باش انه يوقع الامتزاج. influence le lessivage des ions dans le sol. Il dépend principalement de leur potentiel, le rapport ZR, le nombre de charges et le nombre des ions. يعني هذا الشيء هذا كيكون على حساب Z وعلى حساب R. يعني ليونيزاسيون يعني لو ليسيفاج يعني الرشح، يعني ملي كترشح يعني الارض ملي كتمتص واحد المعدن، وهذا الشيء على حساب لو رابور زد ار. D'une manière générale, les minéraux se décomposent dans le même ordre qu'ils s'est formé dans le magma. Les minéraux qui cristallisent les premiers aux plus fortes températures sont les plus stables. Les minéraux qui cristallisent les premiers aux fortes températures sont les moins stables, alors que ceux qui cristallisent en dernier aux basses températures sont les plus stables. شنو كنا حنا قلنا بأن الكوارتز صعيب باش انه تبدل شيميكمون لا كومبوزيسيون ديالو، يعني صعيب باش انه يتالتيرا. علاش الكوارتز بالضبط؟ حيت الكوارتز تصاوب لينا في واحد لا طومبيراتور اللي هي تكريستاليزا في واحد لا طومبيراتور اللي هي تري باز، وعلى ما اظن انها 600 دوغري سيليسيوس. بالعكس هذا لو كوارتز
في حين ان لوليفين اللي جا الفوق ديال المعادن، لوليفين كيتكريستاليزا لينا في 1200، يعني في واحد لا طومبيراتور اللي هي تري هوت. يعني هذا انه ساهل باش انه يتالتيرا، وهذا صعيب باش انه يتالتيرا، حيت هذا تكريستاليزا في واحد لا طومبيراتور اللي هي تري باز. يعني 600 دوغري مقارنة مع 1200 راه صغيرة بزاف، وهذا راه لا طومبيراتور فاش يعني هذا غير كيوصل 1200، يعني الماغما غير كتوصل 1200 كيبدا يتفورم لنا لوليفين، كيبدا تفورما لينا المعدن ديال لوليفين. ولكن كتبقى تهبط لا طومبيراتور، كتهبط وكيتفورماو لنا هنايا بزاف ديال المعادن. هنايا كاين ما عقلتش عليهم بالضبط، خصني نجبد البوليكوب ديال لا جيوديناميك انترن. المهم كل ما هبطات لا طومبيراتور كيبداو يتكريستاليزاو لي مينيرو الاخرين، كيتكريستاليزاو حتى تكريستاليزي لنا هذا تقريبا في الاخر اللي هو في 600 دوغري سيليسيوس. ويعني هذا صعيب باش انه يتالتيرا، وهذا سهل باش انه يتالتيرا. وحاجه اخرى ما بين يعني كل ما لا طومبيراتور، مثلا عندنا لو كوارتز الا رفعنا لا طومبيراتور شنو هو لو مينيرال اللي غادي يقدر انه توقع ليه لا فيوزيون، يعني انه يقدر انه يذوب الاول. شنو هو المينيرال اللي يقدر يذوب الاول؟ هو الكوارتز. يعني الا قاستو الماغما عاوتاني من الاول، الكوارتز هو اللي غيذوب لنا الاول، حيت هو كيذوب على 600، ولكن لوليفين ما غيذوب لنا على 1200. يعني داكشي علاش هما كيقولنا لو كوارتز عنده واحد لا فورت، عنده واحد لا فورت كريستاليزاسيون، يعني واحد المينيرال اللي هو تري ستابل، الاخرين لا. ها الا جيتي تشوفو هنا لو بلو ستابل ها هو الكوارتز. شوف فين جا، شوف الكوارتز، يعني شوف لا ستابيليتي ديالو فين واصل. وكاين لوكسيد دو فير لو ماكسيموم ريزيستونت او ريزولتا دون التيراسيون. يعني هاد لي مينيرو اللي كاينين هنايا، هاد الربعه هادو هما لي ريزيستون على الالتيراسيون. يعني صعيب باش انهم يتالتيراو، ماشي هما راه صعيب، ولكن راه غيتالتيراو، راه مع المده راه غيتالتيراو، راه ضربوا بواحد مليون سنه في الاخر غادي تالتيرا. هادو بارسيالمون ديزو هيدروليز اسيد، ليدروليز اسيد او سوجي هادو كيوقع لهم بالبروتون اش بلس، كتوقع لهم لالتيراسيون بالبروتون اش بلس تقريبا. ها هي ليدروليز اسيد، يعني حيت هادو بلاسيديتي خصهم لاسيديتي توتالمون ديزو بار ليدروليز اسيد. هادو بارسيالمون هيدروليز. يعني شنو كنا قلنا هنايا؟ فين هي؟ ها هي قلنا حنا بارسيالمون سوا توتال. هادو لي بارسيالمون هما هادو ميسكوفيت، اورتوز، بيوتيت، وبالتدخل ديال اش بلس، يعني واحد الكاتيون كيتبدل لينا ب اش بلس. وهادو توتالمون ديزو، يعني هادو لا دولوميت اي لا كالسيت توتالمون ديزو بليدروليز، يعني ب اش بلس كي توتالمون بهادي توتالمون ديزو بلو بروتون اش بلس. هادو لو ماكس سوجي على ديسوليسيون. هادو ساهلين باش انهم قلنا لو جيبس، قلنا لو جيبس اصلا لو اليت. لاليت شنو هو؟ الملحه ترانسفورمي، الملحه كتترانسفورما لاليت. يعني هذا غير الماء غادي يفرزتها، هادي غير الماء غيفرزتها. لو جيبس حتى هو لانيدغيد، حتى هو لانيدغيد هو اللي شفنا هنايا، ها هو لا ديزيدراتاسيون. يعني غير كتنشفوا الجيبس كيتحول لينا لانيدغيد، يعني ساهل. يعني هادو ساهلين في لا ديسوليسيون ديالهم. هادو شويه، هادو بارسيالمون، وهذا تري ريزيستونت على الالتيراسيون. كنتمنى انكم تفهموا وتكونوا فهمتوا هذا الدياغرام هذا اللي كاين هنايا. دونك قلنا لي فاكتور ليتولوجيك، يعني لا ناتور ديال لا روش، لا كيفاش لا روش كيفاش دايره، لا كومبوزيسيون مينيرالوجيك وكيفاش دايره لا روش. دابا غنشوفوا لي فاكتور كليماتيك، يعني الكليمه اللي دايره بديك لا روش حتى هو ياثر عليها. يعني الا كانت الصهوديه راه غيأثر، الا كانت البروده راه ما غاديش تاثر بزاف بحال الصهوديه. يعني كل ما تزادت لا طومبيراتور كل ما لا روش كتكون سهله باش انها تالتيرا. Le climat est probablement le facteur le plus important dans le contrôle de l'altération climatique. Ok, كاين la température, l'humidité, كاين l'humidité حتى هي.
La température agit directement sur la vitesse des réactions chimiques. Les réactions chimiques doublent de vitesse lorsque la température augmente de 10 degrés Celsius. Il y a donc une zonalité de l'altération chimique. كتوقع عندنا l'altération deux fois plus grande. كتوقع عندنا donc l'altération. Donc l'altération deux fois plus grande منين كنزيدو واحد 10 degrés Celsius. مثلا الا كنا في 10 degrés Celsius كتوقع عندنا التيراسيون، ولكن الا ولينا زدنا على 10 degrés Celsius الا الجو وصلنا 20 degrés Celsius غتولي لنا l'altération deux fois plus grande على هذه، غتضربنا في جوج مرات. l'altération غتولي كبيره بلا température، وها هي كدير لا température plus 10 كتخرج لك deux fois plus grande ملي كتكون لا température طالعه ب 10 degrés. l'humidité قلنا هي l'humidité ديال لو ميليو، الرطوبه ديال الجو est également importante puisque beaucoup de réactions se passent en milieu aqueux. L'altération donc بزاف ديال لي رياكسيون كيوقعوا لنا في الميليو اللي فيه الماء، كيوقعوا لنا بالزربه. L'altération chimique est donc lente sans être absent dans les zones périglaciaires. في لي زون اللي هما بيريغلاسيير ما بين غلاسيير وماشي غلاسيير، في لي زون اللي كيكون فيهم مرة الثلج مرة ما كيكونش، او اللي كيكون فيهم البروده، وهادي هادوك لي زون كتكون فيهم l'altération صعيبه بزاف، ما كتكون ثقيله. علاش؟ حنا شنو قلنا حنايا؟ قلنا حنا الجو ملي كيكون بارد كيكون مهش معاه لوميديتي. حنا قلنا الجو ملي كيكون سخون كيقدر يهز لوميديتي، كيقدر ما يهزهاش، ولكن الجو ملي كيكون بارد ما كيهزش نهائيا لوميديتي، كيهزها بواحد البورسونتاج قليل بزاف، ولكن هذاك البورسونتاج اللي كيهز ما كافيش. l'altération كتكون très لون sans être absent، بلا ما تكون ابسون راها très لون، غادي تالتيغا، ولكن خصها واحد المده طويله بزاف. Dans la zone périglaciaire car la température est basse et dans les déserts وحتى في الصحاري حيت كتكون الحراره وكيكون الجو سايك بزاف ما كتكونش فيه ليميديتي، l'altération كتكون ثقيله شويه حيت ما كايناش ليميديتي، ما كاينش الماء à cause du déficit d'humidité. عندنا الفقر في l'humidité. Par contre il est intense sous l'équateur où les processus disposent à la fois de chaleur et d'eau en abondance pendant toute l'année. وفي الجواه اللي هما في l'équateur اللي هما جاو في خط الاستواء او تحت الاستواء شويه او تحت فوق خط الاستواء شويه، هذوك المناطق لي زون تروبيكال او لي زون طومبيري كيكون فيهم شويه l'altération زايده شويه. علاش؟ حيت كتكون لا طومبيراتور طالعه وتا لوميديتي حتى هي كتكون طالعه بزاف، راه حيت هذوك البلايص معروفين بالشتا. حنا كما كنا قلنا شرحنا في لي بروميير باراغراف، قلنا تماك هذيك لا سيلول دو هادلي كاينه تماك، ملي كيطلع لنا الهواء في لي زون دو باز بريسيون كيكون الهواء humide كيخلي لينا لا ساتوراسيون ديالو في السماء سو فورم دو برويار او لا سو فورم دو نواج. هادوك لي نواج كيعطيونا التساقطات، وهذيك هي لوميديتي اللي غنحتاجوها حنايا في l'altération ديال لي روش ديالنا. نمشيو دابا l'acidité du milieu. L'acidité ou l'alcalinité des eaux sont également des paramètres importants contrôlant l'altération chimique. l'acidité du milieu حتى هي واحد الفاكتور، حتى هي واحد العامل اللي هو اساسي اللي كيساعدنا في l'altération. كل ما كان الميليو اسيد كل ما l'altération كانت سريعه. عطينا un exemple: le fer, sa mise en solution dans une roche est 10 fois puissance 5 fois plus grande quand le pH passe de 8 basique vers le 6 faiblement acide. الحديد كيقدر انه ميز اون سوليسيون دون اون روش، كيولي اون سوليسيون، كيولي ليكيد في واحد لا روش، كيولي اون سوليسيون، كيولي ليكيد، فهمتوني ولا ما فهم؟ كيولي اون يمتزج في ديك الحجره، كيولي ممزوج في ديك الحجره، كيولي ب 10 أس 5، كيولي 10 أس 5 كبر منين كيدوز من البي اش 8 ل6. هنا كيكون كيبدا يتالتيغ ياك، ولي هذا بي اش 8، ولكن في بي اش 6 كتكون الالتيراسيون ديالو 10 أس 5 اكبر ب 10 أس 5. علاش؟ حيت هو لاسيديتي
كتعاونوا باش انه يتالتيرا، كتعاونوا باش انه يبدل المحتوى ديالو الكيميائي. كما كتشوفوا هنايا هيا لو بي اش 10. شوف لاسيد، شوف لو بي اش 10. شنو هادي؟ هادي هنايا لالتيراسيون شيميك. شوف البي اش 10، شوف لالتيراسيون ما كايناش كاع نهائيا، غير كطلع 9. هي لالتيراسيون قليله بزاف، فهمت؟ شوف لالتيراسيون قليله، شتي؟ ملي كتبدا توصل ل6 ها هي لالتيراسيون 6، طالع 6. فين وصلنا؟ بلوي 6 l'altération هنايا 2 3 موان 4. نورمالمون خصها تكون هنا، نورمالمون خصها تكون هنا. علاش وصلوها لهنا الله اعلم. المهم نورمالمون هذا خصو يوصل لينا هنايا، يعني هذا البي اش 9 ها فين كيوصل لنا الالتيراسيون. بي اش هنا نورمالمون خصو يكون هنايا. الالتيراسيون 10 هادي ناقص 1، يعني ما عرفتش علاش داروا هكا. المهم كون لو بي اش باس دو 8 à 6 فيبلومون à 6، يعني l'altération كتزاد ب10 أس 5. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. هنايا ليكزومبل ديال l'aluminium ne se met en solution que pour des pH -4. يعني l'aluminium كيولي لنا اون سوليسيون الا كان البي اش صغر من 4. الا ما كانش لنا البي اش صغر من 4 ما عمرو يولي اون سوليسيون، يعني عمرو غيولي لنا سو فورم ليكيد، يعني ممزوج، يعني اون سوليسيون، يعني على شكل محلول اون سوليسيون هي محلول بالضبط. يعني ما عمرو غيولي لنا على شكل محلول الا كان البي اش اصغر من 4. الا كان 4 ما غيوليش لنا، الا كان 5 لا، الا كان صغر من 4 قطعا غادي يولي. لا سيليس نو سو ميت اون سوليسيون كو بور دي بي اش كبر من 9. يعني ملي كيكون البي اش كبر من 9 السيليس كيولي لنا اون سوليسيون. ندوزو l'altération biologique. Il est on fait une action physique ou chimique induite par des organismes vivants. يعني هي واحد l'altération هي فيزيائيه او لا كيميائيه بتدخل ديال لي زورغانيزم فيفون، بتدخل ديال دي زورغانيزم فيفون، يعني كائنات حيه. تقدر تكون نباتات، تقدر تكون حيوانات، تقدر تكون تقدر تكون دي ميكروب او دي بكتيري. المهم حنا ما عارفينش، المهم دابا نوصلوا. المهم بتدخل دي زورغانيزم اللي هما فيفون. Par exemple, la présence d'une racine dans la fissure d'une roche peut en favoriser l'expansion. La corrosion induite par les acides produits par les organismes tels que certaines plantes ou des microbes. هنا غادي نبين لكم واحد القضيه. هنايا غنعطيكم واحد الفكره اللي هي جينيرال. كتكون عندنا هنا واحد لاغوش، حجره مثلا، هذه الارض. هنا عندنا شجره، عندنا واحد الشجره، هنا شجره كتكون خضراء ياك. هنا هاد الشجره هادي عندها العروقه ديالها، يعني عندها لي غاسين، عندها لي غاسين. هادو دي غاسين فاسيكولي الا تعقلوا على بيولوجي فيجيتال. اوكي، عندها دي غاسين. هاد لي غاسين هادو الراس ديال هذاك الغاسين كيكون بحال هكا. هاد الراس هذا كيفرزوا لنا دي زونزيم ليتيك. شنو هما لي زونزيم ليتيك؟ هما واحد لي زونزيم كيهرسوا لنا الحجره كتذوب، الحجره كيذوبوها، غادي وكيهرس في الحجره، يعني كيبقى داخل في الحجره بحال هكا، غادي داخل. هي هادي غادي داخل هنا شويه. شنو غيوقع ملي غادي يدخل هنا؟ غادي يولي شنو قرينا بانه ملي كيطول العرق كيبدا يعرض باغ لو كومبيوم. بلا عقل تشوف لا بيولوجي فيجيتال، ملي غيبدا يعرض شنو غيوقع؟ غادي يهرس لينا الحجره. وهذه سيت اون التيراسيون بيولوجيك، يعني بتدخل كائنات حيه واللي هي الشجره.
وهذا الشيء كيوقع حتى بالفطريات او لا بلي ميكوريز. بلي ميكوريز ما نقولوش لي ميكوريز، نقولوا بلي ميكوز لي شامبينيون. كيكون عندنا واحد الشامبينيون هذاك لو ميسيليوم ديالو كيدخلوا في هاد الحجره هادي هكا هكا، حتى هما بلي زونزيم لي تيكتاو هاك تيدخل في وسط الحجره، ومع الوقت والاعوام ديك الحجره كتفرتت. ضروري ما غادي تفرتت ديك الحجره. Le bilan de l'altération. La formation de nouveaux minéraux. Les nouveaux minéraux formés sont en général des phyllosilicates. Phyllosilicates, وقيل فيلو نجية من نبات phyllosilicates. Il provient soit de la transformation d'un phyllosilicate préexistant, soit d'une néotransformation à partir d'un silicate non en feuille dont la structure est complètement détruite. La réaction a lieu surtout dans le sol. L'altération peut se résumer d'une façon simple. Formation de nouveau, le bilan de l'altération. يعني هاد l'altération هادي ملي كتدخل فيها l'altération biologique، هنا عندنا les phyllosilicates، يعني بتدخل النباتات. فيلوسيليكات يعني هادوك النباتات كي ترونسفورو، كيوقع واحد لا ترانسفورماسيون ديال داك الحجره، سوا بروفين سوا دون ترانسفورماسيون دو فيلو، يعني سوا اون فيلوسيليك واحد الحجره اصلا فايت ليها ترانسفورمات وغادا ترانسفورما عاوتاني، سوا واحد الحجره اللي هي جديده وغادا ترانسفورما بهادوك الاشجار اللي حنا قلنا، بهادوك لي بلونط. يعني سوا حجره مهرسه او التيغي ونزيدو نالتيغيوها، يعني سوا ان فيلوسيليكات بري اكزيستون، سوا بواحد الحجره جديده وغادي تالتيغا. اوكي. Minéral primaire, réactif en solution, minéral secondaire, solution de lysivage. Les principaux facteurs seront composition chimique et minéralogique, température, pH, temps et contact, concentration, drainage et granulométrie. يعني la composition chimique, les principaux facteurs هي la composition chimique et minéralogique. يعني la composition chimique ديال الحجرة واش كتهرس بالزربه ولا صعيبه، ولا بحال اللي قلنا قبيله ليوزون لينيرجي دو ليزون. مينيرالوجيك لا طومبيراتور، الا كانت طومبيراتور طالعه الحجره كتالتيرا بالزربه، كانت هابطه ما كتالتيراش بالزربه. لو بي اش كان طالع، لو بي اش قلنا حنا على حساب لي مينيرو كيما شفنا هنايا، لو فير او كيتالتيرا فهاد لاسيديتي ديال 6. الالومنيوم قلنا ميز اون سوليسيون موان دو 4، دونك على حساب لا كومبوزيسيون مينيرالوجيك ديال الحجره. قلنا لا طومبيراتور، لو بي اش، le pH قلنا على حسب الكومبوزيسيون. لو طون دو كونتاكت، شحال لو طون ديال الكونتاكت، يعني كل ما طوال لو طون دو كونتاكت يعني الحجره راه غادا تهرس. لا كونسونطراسيون، لو دريناج اي لا غرانولومتري. لا غرانولومتري هنا كنظن انهم قصدوا بها هنايا لي روش مثلا بحال مثلا الغرانيت. لا غرانيلومتري عنده غروني، عنده لي مينيرو كبار بزاف، حيت الكريستاليزاسيون وقعت ليه في خواد، وهذا صعيب هذا باش يتالتيرا الغرانيت. ولكن مثلا بحال لو غري مثلا سي اون روش اللي هي مثلا اللي هي سيديمونتير، سي اون روش سيديمونتير راهي اصلا فورمي لنا بدي بارتيكول ساهله في الالتيراسيون من بين مع الشجره، راه ساهله باش يتالتيرا، هذا صعيب. هذاك الشيء علاش قالنا هنا لا غرانيلومتري، حيت لا غرانيلومتري اش غادي نقولوا على هادي، وحنا اصلا شنو نقولوا على ميكروليتيك، وهادي غادي نقولوا عليها غرونو، يعني هادي صعيبه وهادي سهله. هنا اللي كيقصدوا بها لا غرانيلومتري. نكملوا هاد الالتيراسيون اللي بقات لنا باش ندخلوا في فيديو واحد اخر ديال ليغوزيون. اوكي نحاولوا نسربيو هادي بالزربه. La formation de sol résultant de l'altération des roches, l'épaisseur et le type de sol varient suivant le climat sous lequel elle se forme. L'altération d'un granit. Ce deux types de climat. يعني هنا عندنا deux types de climat. نشوف هنا وهنا.
لاحظوا معايا هنا وهنا. هنا شنو كاين؟ هنا كاين الشجر. الا لاحظتوا هنايا هذا شنو هو؟ هذا الكرانيت. وهادو دي بارتيكول ديال الكرانيت اللي تهرسوا اليوم لوريزون ريجون. هذا لارجيل، هذا الطين، واخا هذا الطين. و لا زون 5 لو كوراز لاتيريتيك سي اون روش روج و برون. هذا الحمري اللي كنعرفو حنايا، الحمري. هذاك الفوق سول كونكرياسيون، سول كونكرياسيون دو بارتيكول اون انكور سوليد لو روكور لا كونكرياسيون كالسيك بيرول. المهم ماشي مشكل، هي واحد لي روش اللي هما يعاودو يتجمعوا لنا وفورماو لنا اون اوتر روش. المهم انا قلنا الكرانيت، هادو لي بارتيكول ديال الكرانيت بداو كيتهرسوا. هذا قلنا لارجيل، هذا قلنا لو كويغاز لاتيريتيك، وهذا قلنا بانه سي اون سول دو كونكرياسيون، دو كونكريسيون. وهادو الاشجار اللي فوق. ولاحظوا لي هنايا بان الملاحظه اللي غادي نلاحظوا هنايا شنو هي؟ هي بان هنا الكرانيت شوف قداش، شوف المسافه اللي واخد قداش، وشوف التراب عنده قليله، عنده التراب عنده واحد لابارتي قليله فين نايضين النباتات. شوف لابارتي قداش، وشوف هنايا قداش، شوف قداش هنا. علاش قلنا حنايا لوميديتي ولا طومبيراتور كتلعب واحد الدور اللي هو كبير بزاف. علاش هنا هكا وهنا هكا؟ علاش هذا؟ حيت جاو فواحد لا زون اللي هي تروبيكال. نقراو هنايا ها هي تروبيكال اي هوميد. هذا جا فواحد لا زون اللي هي تروبيكال، يعني جا حدا ليكواتور تقريبا، في دوك لي زون اللي حدا ليكواتور. وهذوك لي زون عندهم مناخ اللي هو استوائي. المناخ الاستوائي باش معروف بالشتاء ديما، ومعروف بالسخونيه. يعني قلنا حنا السخونيه والشتاء شنو كيوقع؟ السخونيه والشتاء لالتيغاسيون كتكون بالزربه، يعني حتى الحجر اللي هنايا غاديين يتهرسوا وغاديين يتفرتوا بالزربه، وغادي يوقع شوف شحال يعني الارض. يعني باش توصل للكرانيت خصك تضرب بزاف، العمق كبير بزاف. وهنا لا، هنا في دي زون في كليما طومبيري. يعني الكليما طومبيري بحالنا حنا في المغرب عندنا لو كليما طومبيري يعني معتدل. ما شتي هنا كيبان لك الحجار، وهنا التراب صغير، هادشي قليل هنايا حيت لالتيغاسيون صعيبه، كتوقع ثقيله شويه، فهمتي؟ كتوقع ثقيله. يعني حنا لا بغينا نوصلوا لهذا المستوى هذا ديال هادي، راه خصنا اعوام واعوام وسنوات وملايين السنين. المهم هذا هو لو دياغلاس. سي اون روش نو التيغي اي دياغلاسي. دياغلاسي هو الكرانيت منين كيتشقق لينا وكيبقى مشقق، يعني ما كيطرش الطرف بوحدو والطرف بوحدو، كيتسمى لو دياغلاسي. ليغوزيون بقاتنا لا بارتي ديال ليغوزيون، ما بغيتش نزيد نطول عليكم. دون توت لي كا l'altération est un processus agissant en surface des roches ou près de cette surface. يعني هما قال لك في جميع الحالات l'altération في كتوقع في لا سورفاس، يعني الفوق، يعني ما كتوقعش لتحت، يعني غادا توقع لينا الفوق. ملي كتوقع لينا الفوق، علاش الفوق؟ حيت اكسبوزي للهواء واكسبوزي للشتاء واكسبوزي للريح واكسبوزي للثلج، فهمتي؟ يعني الالتيغاسيون ديما كتوقع لنا على السطح. المهم هادشي اللي كاين. غنخليو ليغوزيون في الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى تكونوا فهمتوا، وخليو لنا لي كومونتير، وخليو ليا جيم الى عجبكم الفيديو. ما عجبكمش الفيديو ديروا جو نيم با، ما كاين حتى شي مشكل. والله يسهل الامور والله يعاونكم.